مزمور 54 لقائد المغنيين على آلات الأوتار. نشيد لداود لما جه أهل زيف وقالوا لشاول: مش داود مستخبي عندنا؟ يا الله باسمك انقذني وبقوتك احكم ليا. اسمع يا الله الصلاة بتاعتي، اسمع كويس كلام بقي، لأن غرباء قاموا عليا وجبابرة طلبوا نفسي، ما خلوش الله قدامهم واقفة. أهو الله معين ليا، الرب بين اللي يسندوا نفسي، يرجع الشر على أعدائي، بحقك افنيهم، أبحلك وأنا مطيع، أحمد اسمك يا رب لأنه صالح، لأنه من كل ضيق نجاني، وبأعدائي شافت عيني.